السلام عليكم، شنفتكم واش طاري الا الخير من زكنين؟ كيف نتوما؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ومن الحامدين الشاكرين. وشعارنا الخالد دائما الله الوطن المليك والصحراء مغربية. خوتي هاد الموسيقى ولات حافظها مشيشتي، فين ما شافتني كتمطرقص براسها. قال لك من شبه قوماش بن عاشر قوم من 40 يوما صار ولات كتشطح عليها. المهم اخوتي، بوليزاريو دايرة بحال الجو، ما عندهم ثقة، لا خلوك لين تمد رجليك في الشمس وتحس بالدفاع، يجيك الرعد ويجيك الريح وتجيك الشتاء. المهم شوفوا اخوتي، السيمانة اللي فاتت عندنا 25 26 ديال الحرارة، مرقنا وعندنا نزرعوا وجمعنا كبابطنا وجمعنا كلشي اللي عندنا، ما كاينش ثقة في الريح وما كاين ثقة في الجو. المهم دريك الثلوج تهطل والعصافير تزقزق. والله العظيم اخوتي عندنا الدنيا ثلوجات في ثلوجات من البارح. المهم بوليزاريو، المهم الناس اللي كمتبع داك الموضوع ديال الاساتذة اللي ضربوا هذاك السيد، المهم اخوتي راه تحكمت عليه سنة سجن. انا بغيت له كثر. نقول لكم واحد المثل عن المعلم، قال لك ابتعد عن المعلم 7 أقدام حتى لا تدوس على ظله بالخطأ. يعني مثل ياباني، يعني بعد من المعلم غير باش ما تدوس على الظل ديالو بالخطأ، محساك تضربو ولا تدير له حاجة اخرى. المهم اخوتي، من ديك الجماعة اللي دارت ديك المهزلة في مراكش، راه دوزت 24 ساعة، اكفس 24 ساعة في حياتها من عند المغاربة الاحرار، لان حنا مغاربة احرار، حتى واحد ما كيوصلنا. الدقتم واللي وصلنا الدقتم. المهم احبابي، جاءنا البيان التالي من الزريبه. شحال من واحد كيسولني كيقول لي اش هاد الزريبه؟ خوتي الزريبه هو ولد الليلي، من تسمعوني قلت الزريبه هو ولد الليلي، للصحفي الفاشل كتبطو مرتو كل نهار في فرنسا، هذاك هو ولد الليلي. دراك اللي عاد يدير اللايفات من الطوموبيلات ومن الزناقي، لانه ما تلا يديروا من الدار، صافي جرات عليه، خاصو نشوف شي قفز مولي. المهم هو سمينا زريبه، حنا مسمينو زريبه. هادشي خويا التبادل، قال لك اللي دار لك شي حاجة ما رديتيها ليه، هذيك هي. المهم واخا تعامل معنا بالزريبه حتى حنا نتعاملوا معاه بالزريبه. المهم اخوتي، بنهم بوليزاريو قال لك تخلاو عن فيصل كناريا، وقالوا فيصل لا يمثلنا، وداك اللي يقول ما يعنينا ولا هو لا واحد من الابيار. يعني سمعوا اللي ما عمركم سمعتوا، يعني فيصل كناريا واحد من الابيار، والابيار ما هم عندهم علاقة بالصحراويين. يعني هما يقولوا عن الابيار واسا وتيسقنان والقصابي وادنون وقليميم، يعني ما هم صحراويين، يعني يعترفوا لا من طنطان للفوق. هكاك. انا بغيت نقول لهم من كان هو يدير ال live، شكون اللي كيكون معاه في اللايفات؟ انا ما كنتش فيصل وحده، دائما كنشوف معاه حد، حتى لو هو في الشارع وداير live كيكون معاه واحد يقول له هذه حقيقة. شكون اللي يكون معاه في ال live ويقول له قول، وقول هو يلا كومارتي كومارتي كومارتي، كسر ودنك فيصل جاي، درك مثلا معترفين فيه من قبض، صافي حيدتوه وقلتوا عنه ما يعنيكم، وقلتوا عنكم داك اللي يقول هو ما يعنيكم، لان انتم شفاره قتاله دباحه من نهاركم. يعني انتم درك الصواب والاداب، الله يمسخكم يا العصابة. المهم اخوتي، هاد العصابة راهي ممسوخه ومفضوحه وتعرفت ونكشفوها وراقها، وعاد كلشي عندها عاد باين وواضح. المهم ما تعرض اي درك تلود الفيصل تاني، ديرو في الطريق وتقول له راني ندير لك اوراق وندير لك كارطيه، وتقبض صا وتقبض داك وتقبض داك، في الاخر نهار اللي نقبض تقول عنه ما تعرفوا. هادو هما دياولها. المهم اخوتي، دريك فيصل هو لا من الابيار ومالي الابيار عنهم كاع كاملين. ياك شتيها فيصل من كانوا قاعدين وكيقولوا لك قول قليمي عنهم هما مغاربة، دريك طلعتي انت واحد كاع من الابيار وما عندك كاع علاقة بالصحراويين. اولا عاد هو من الابيار، وين حيدر من وين؟ عرفتها واحدة من الزرقين، غير ما شفتها، شفت الزرقيات تبارك الله شهبات وبيضات وعينيهم خضر. كاينه هاد الصفة الناس اللي ما كيعرفوا الصحراويين، كاينه واحد الفئة كيقولوا لها قبيلة اهل الزرقيين، كيكونوا شهبين بحالهم بحال طنجه وتطوان، كيكونوا زوين كما صحراويين كاملة زينين، غير هما كتكون فيهم واحد الشهوبيه واحد الزعوريه. المهم هي ما كتشبه لهم. انا ما كان هنا ما جاياش نهضر لكم على صفة اللي كيخلق الله، ولكن كاينين شي ناس كيخلقهم الله زوينين، ولكن من كثرة الافعال ديالهم وقلوبهم السوداء كيتمسخوا. منهم هي هاد مينتو، ومنهم سليطينه، ومنهم خديجتو، ومنهم النانا، ومنهم كاملين عطاهم الله واحد القلبه ديال الصفة، من تشوفيهم زرقات ما نعرف كاع شي يمثلوا لا الهنديات الحمر. المهم اخوتي راكم شايفين سلطانه كانت مزيانها، ياك شفتوها في واحد التصويره بالنضاضر عندي في واحد الفيديو، سيروا شوفوها دريك. لا من الكذب اللي فيها والطبوحيط كشفها الله تبارك وتعالى. كيف هاد مينتو هي زايدة فاقه، اخبارك مولي من الصحراء ولا قاعدة تلقطي ديك الوساده ديالك وداك الساكك مازال ما بغى يعمر. قريتي ولادك، درتي فيلات، درتي مشاريع، اش اللي بغيتي. المهم راكم عارفين هذه تليود كانت تخدم في بوجدور موظفة، تزادت في قاقه، غير هي ما عندها الجهد وما عندها الكتاف ديال التوظيف، كانت لا تزيقنن وتليود. المهم من حبست طلبت من المغرب 40 مليون عطاها لها، جاتها زينة ديك 40 مليون، عاد تسترزق من المغاربة ومن تندوف ومن الناس اللي فم مساكين ما هم رايين شي ياكلوه ولا يشربوه. المهم راكم عارفينها قالت عنها صامت مسكينه 32 يوم. صدقها مانديلا، كون قام دريك من القبر كون قجها، لانه هو مناضل، قال عنها مناضله تعاطف معاها كما تعاطف معاها اوباما ساركوزي، كاملة الدنيا تعاطفت معاها، قالوا عنها الصح مناضله، هي راهي لا وحده واحد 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 من دوك عروس الكوار تلود. المهم كيفها كيف عصابتها، كلهم عصابات، كلهم ما يسواو كلهم ما يصلحوا. شوفوا غير اش كيديروا في دياولهم، هما راهم اللي ما جا معاهم يردموه ويديروا حفره في الرملة ويكرزوه. قلت لكم كيف كان كيدير داك اسمه هو ديال تارودانت. المهم الحاضي اللي ما يعرفوا شتو طويراتي خدامين حتى في الثلج. المهم اخوتي حقيقة بوليزاريو هي هذه، عصابة كاملين ما يسواو ما يصلحوا. ايه وبلادنا بزاف عليهم، وقال لك جايين دابا قال لك بغا يديروا حوار معانا، حنا ما نديروا حوارات مع العصابات. راه قالها لكم السي بوريطه، بسم الله عليه وحجاب الله عليه، راه خدام ما مساليش، راه مازال عنده جوج قنصليات جايين في الطريق، فهمتوا؟ سيروا لودوا لشي، الا بغى يتحاور معنا يتحاور معنا الجار، حيت الجار هو اللي حاكم فيكم، اما نتوما راكم لا شي من العصابة، فهمتوا؟ فهموا مالكم شي، وبينتوا عنكم عصابة، وبينتوا عندكم فيكم التفرقة والعنصريه وما تقدوا على ليلكم، هذا كامل بينتوه من تشد فيصل كناريا، لحتوه وما سولتوا عنه. الله ينعلكم بالنعله، غير يقولوا الحميله خنز يهزوهم ليه. حنا المغاربة دريك واخا قال فينا اللي قال غنتكلموا عليه لا الكلام الزين وبقى فينا مولي، فهمتوا؟ يلي نتوما اللي ما نكمشي، غير هو خسارة ما كان عارف كامل دا، وكان يثيق فيكم، كان يثيق في ولد الليلي هذا، راه ما تعدى عليه ما ولد الليلي هاد فيصل، ما خرج عليه الا واحد من الابياء من دمو لحمو ومن قبيلته، يعني منه كان يستضفو ويكذب عليه ويضحك. ايه راهي بعد الحمد لله تبطو مرتو كل نهار، راهي اختو دريك راهو يلود في الطوموبيلات يدير اللايفات، قال لك ندير معاهم واحد الموريتاني، داك في موريتاني يتكلم بداك الكلام علينا. جمع فمك، سير تكلم على الموريتانيين، سير شوفهم راهم في السجون عند المرتزقة في تندوف، راهم ردموهم في الرمل، تكلم عنهم قاعد فهم تعطيه شي من المعاني وشي من خروج وشادين. قال لك في واحد ديال الجامع طلب من الناس تصلي ب50 اورو، نتوما عندكم 50 اورو، نتوما كاع ما ريتوها، راكم تفتفتوا تم في اللايفات طلبوا من الناس المساعدات. هذاك انتيتيف ضحكتو كيفو، ما يتضحك زينة، ما ضحكه صحراوي نقولوا التمر ماسخ منتوف كي الدجاجة. انت اللي خاصك تمشي بلاصة فيصل، والله كون مشيتي بلاصة فيصل دني درت لهم هنايا الشطيح والرديح. ايه لانك انت احليك انت يصفر الله وما غزاو فيكم هم العليات اللي كملت السوسيه والخريبقيه تزيدوا مولي وحده ثانية. الله الا الصحة صحيحه بعد فرحان ما استخسر على ولد على هذا ولد الابيض حتى برنامج ولا live يقول عنا فيصل ولا يسولوا عنه ولا شي، والله ما هو هامو. وتعالى مع العصابة راه درك ولد الليلي لو ولد شي ثاني، ولد الليلي راه ما هو هامو تندوف ولا اللي فيها كيف ميناتو غيرها، ما هو هامينو ما هو المغرب لا حانوا شي طرف بلادنا باش يديروا عليه live. الله يعمل لهم رافدين باسنا نعم ونعيم والسادات ودو الشهور المباركة لداخل.